شوفي، هادي تاع مخطوبه forcée، ça existe pas en 2023. راكي انسانه كبيره، تعرفي صحك، responsable على روحك، تخلي حتى واحد يدمر لك حياتك تحت شعار نعرف صلاحك خير منك. Ben non، non، حد ما يعرف صلاحك. وديري في بالك حاجه، باللي خمي مليح وشوفي و prends la bonne décision. اذا راكي شايفه بلي هذا الانسان يحبك، وليد فاميليا، مربي، خدام، يصونك، يحبك ويحترمك طول العمر، زيدي خمي فيه، بالك يجي نهار وتحبيه. راكي معايا؟ والسيد اللي تحبيه، شوفي اذا هذا vraiment راكي تحوسي عليه، شوفي اذا vraiment هو يحبك، اذا يدير l'impossible على جالك، و décidez. Voilà، parce que الانسان اللي يحبك vraiment ما يسمحش فيك وما يخليش انسان واحد اخر يخطبك.